مرحبا بالجميع. اليوم رح نقوم بجولة بوسط الغابة. مثل ما عم تشوفوا، عم ينزل مطر كتير هون، أصوات الرعد والبرق. بتمنى تكون جولة ممتعة، وهيا بنا، يلا.
هاي وصلنا لاخر الفيديو، اتمنى انه عجبكم. مثل العادة اعطونا رايكم بهيك نوعية من الفيديوهات، والقاكم في فيديو جديد. وهاي جبت لكم ورود مشان ما تقولوا ابراهيم نسيت الورود. يلا باي.